السلام عليكم حبيباتي. هنا راني حاطه تشيشه تاع الزرع او فرينه القمح الكامل، كل واحد كيفاه يسميها. بغيت ندير كسره نتاعنا او كسره نتاع اماتنا وجداتنا، الاكل الصحي طبيعي 100%. Bon، هنا راني مصيرتها او مغربلتها، هي كيما نقولوا كيف كي يكونوا نغربلو فيها الغبرة بزاف تغطي لي الصورة تاع الكاميرا، عليها غربلتها قبل. المهم هي ها شوفي اللي نتحصلوا عليه هذا الرقيق، وهذا اللي يبقى هنايا في الغربال هذا يا ما نرمدو فيه الكسرة تاعنا ولا تدسيه للتشيشه تاع الحريره. هذه هي. نبدو على بركة الله بعد الصلاة والسلام على النبي الحبيب. هنا bon، ديري الكمية اللي تبغيها نتيا او الكمية اللي تحتاجيها. ندير الملح، ندير خميره الخبز، خميره تاع الكسرة تاعنا ونعجنو بها. بسم الله. وهنا عندي ما دافي، بسم الله. هكذاك الملح تاعي ندير شوية على ديك الخميره ونخلطها. هي ما تنعجنش، فقط تتخلط، خلطي باليد. راكي ديري الماء وراكي تخلطي. راكي ديري الماء وراكي تخلطي حتى تكون لنا عجينه. شوفي هكا الا بغيتي ديري ريجيم صحية 100% وبلا ريجيم، بلا ريجيم حبيبتي. مواتنا وجداتنا على كانوا ما شاء الله عليهم صحاح، حنا ولينا داك الخبز تاع ال boulanger والله راه ناكلو فيه. هاك هي كيما قلت لك ما تنعجنش بزاف، c'est باش ندخلوها في بعضياتها هكا. كي تحسيها شربت لك هذاك الماء، bien sûr ما تجريهاش، ما تروحيش تجريها تحصلي فيها تقعدي ديري الماء غير بشوية دغيا، bien sûr راكي ديري وراكي تلمي. ها تشوفي هذا هكا تلمت. نديروا لها دركا المرحلة الاخيرة زيت الزيتون، زيت الزيتون كاضافه، زعما بغيتي ديري بغيتي ما ديريش، من الاحسن ديريه. انا سيتها بلا زيت الزيتون وسيتها بزيت الزيتون. بزيت الزيتون تجي طرية ما تقساحلكش، c'est-à-dire كاع تقعد ما تقساحلكش وصحية. Bon زيت الزيتون ما تقيديش، ديري بسم الله. ها هاني درت كيما هكا قدامك حوالي 3 مغارف كبار، وعاودي ولي دخليه كيما هكا في ديك العجينة. ها هاي بشوية كيدخل لك. ها تحسيه كاع الربح الربح الربح. ها les dégâts، ها les dégâts تاع المطبخ. بقى هنايا راني لميتها، نحطها خليها ترتاح او تخمر حوالي نصف ساعة. هاي تبان قدامكم. شوفي كي ديريها كصباك ماهيش قاصحة، ماهيش قاصحة ونفس الوقت ما راهيش طرية بزاف، c'est-à-dire جارية. هكا نغطيها بكيس بلاستيكي ونخليها تخمر. والان بعد اللي فاتت حوالي نصف ساعة، هي ارتاحت خمرت، بسم الله ما شاء الله. نولي دركا نقرصها، نديرها خبيزات على حسب ما بغيتي نتيا، 3 4 2 الكمية اللي راكي باغيتها. نولي نرملها، نعاود نخليها ترتاح واحد 10 دقائق عاد ونولي نطيبها. الاولى درتها في الطاجين، الثانية غادي نديرها في ال four. ال plat تاعي ندهنه بشوية تاع زيت الزيتون ونولي نقرصها في ال plat تاعي. ندير شوية تاع التشيشه هي راني مرمدتها ونولي نقرصها في ال plat تاعي. طيب يا مامي. شوفي لا عندك هذه تساعدك غاية، ما تستعمليهاش la première fois، خلي حتى تقلبي الخبزة بس تكرازيها هكا باش طيب لك في كاع الجهات. هذه c'est pratique. ودركا c'est bon طفي ونقلع الخبزة نتاعي. بسم الله. voilà بعد نحي غير بشوية papier cuisson وخبزتي واجدة. ها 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 اللي طيبتها في ال four. شوفي بسم الله ما شاء الله. شوفي ها voilà دوك نوريهم لك في زوج. ها بعد اللي كملت بسم الله ما شاء الله. ها نتاع ال four وها نتاع الطاجين يجو ما شاء الله. بسم الله يا ربي. نقطع قدامكم. شوفي شوفي حبيبتي. bon السمك نتاعها انت تتحكمي فيه، نفس الشيء تاع الطاجين، انت تبغيها غليظة ولا تبغيها رقيقه. جات ما شاء الله. ها ها بسم الله ما شاء الله. الذوق ما نقول لكمش، بالصحة والهنا. جربيها ما تندميش. ديري j'aime، رحمي على والديا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.